السلام عليكم. اليوم غادي ندير فيديو المعكازات. نوضي وجدي دغيا. اجيو المقادير: جيبي جوج معالق ديال la farine، جوج معالق ديال السكر، وواحد ملعقة صغيرة ديال baking powder ولا خميره الحلوى، جوج معالق ديال الزيت، وواحد البيضة وال vanille، اما سائل ولا ديال ال sachet، ونديرو جوج معالق ديال الحليب ونخلطو كامل مزيان مزيان مزيان. ونجيبو جوج كويسات ولا وحده كبيره، انا عندي هادو صغارين ودرت فيهم، ونكبوهم ونديروهم في micro-ondes. عرفتي واحد الكيكه خطيرة جدا، 2 دقائق حتى 3 دقائق تكون طيبه، كتنفخ كتهبط، ما عندهاش شي حاجة اكثر. نوضي المعكازه، هاد الفيديو المعكازات اللي ما كيديروا والو، كيشوفوا غير في الزنقه. نوضي المعكازه، عرفتي راه كنمونطي لك الفيديو مع 3 الصباح، راه ما بغاش يجيني النعاس ونط باش نمونطي لك الفيديو. شوف كي كتجي خطيرة جدا. غادي نجيب la crème، دابا غادي نديرهم في الثلاجة باش يبردوا، ونسقيهم بالحليب، نديرهم في الثلاجه عفوا، راه بدا كيجيني النعاس على داكشي كنخربق. نديرهم في الثلاجة يبردوا على راحتهم. عندي الكريمه، غادي نخلطها كريمه، اي حاجة بغيتي ديروها، المهم انا نعطيكم داكشي اللي درت وخرجت فنه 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 فنه. انا درت هنا هاد كريمه، الكريمة هادي ما فيهاش سكر، هادي مسوسه، هادي اللي لقيت في Lidl وجبتها. نتوما ديروا crème chantilly عادي. درت عليها شوية ديال الفرماج هاد النوع، ودرت ليها مسكابول. نتوما اي نوع جبن ديروه، مشيت انا هادشي اللي لقيت ودرتو. درت ليه مسكابول حيت انا مسكابول كتعجبني بزاف بزاف بزاف. وزدت عليها شوية ديال السكر، مقدار ديال معلقه ديال السكر glacé، وخلطت داكشي مزيان وجبت هذيك الكيكه، عمرت به هذاك كريمه، عمرتها مزيان مزيان تاع الفم نيشان. وراو تشوفوا كي جات خطيرة جدا. نوضي المعكازه، نوضي نوضي نوضي، دخلي الكوزينة شويه، نوضي. والله شتي هذيك المعكازه دخلت الكوزينة غادي دير لكم شي حاجة خطيرة جدا. نجيبو كراميل، اي نوع كراميل ديريه نتيا في الدار، تجيبيه من الحانوت، تختارعيه من راسك، مهم كراميل. انا كراميل دوزت خطوط وشرطو بحال الملفاي، وارا تشوفي يا المذاق. جربيها جربيها وردي ليا في commentaire، ماشي تجربيها وتقولي لي راه ما جاوبتكش. كاين انستغرام ديالي، تجاوبي في الخاص، بغيتي تجاوبي لي في commentaire مرحبا بك، ما بغيتيش تجاوبي ما تجاوبيش كاع، غير نوضي ديريها، غير نوضي نوضي جربيها راه تصدق لك. المهم صوبتها هكا شي حاجة هماويه، شي حاجة خطيره. جاو عندك صحاباتك، جاو عندك الضياف، ما لقيتي شنو ديري، نوضي ديريها، ديريها في ال micro-ondes 4 5 6، شعلي ال micro-ondes، خدمي شغلك، حطيها على ما توجد القهيوه ديالك تكون واجده. ايوا بالصحة والراحه، بالصحة والراحه، تبارك الله عليكم. دابا غادي الناس تصبحوا على خير، خليتكم في امان الله، تهلاو في راسكم، ما عليا، مرة مرة كنزيد فيها ولكن كتجي روعه الصراحه. ما تغضبيش المعكازه، راه غير كنقولها لك بالضحك. تصبحوا على خير.